ده مطبخي. اتفرجوا يا جماعه كده واحكموا. واحده طول النهار قاعده كده في البيت اهي، لازمتها ايه ديت قاعده؟ ما اناش عارف. اتفرجوا يا جماعه، اتفرجوا. ده منظر بيتي اللي انا عايش فيه. اتفضلوا يا جماعه، شوفوا واحكموا بنفسكم، عشان انا ظالم وانا ابن ميت. ايه يا جماعه؟ هو احنا حياتنا بقت عادي على الملأ كده؟ طب هي مراتك فعلا مش بتنظف ومطبخه بالمنظر اللي انت موريهولنا ده، احنا هنفيدوك بايه؟ او اللي انت عملته ده اولا حاجه بتسيء ليك انت، لاولادك بعد كده هيبقى منظرهم ايه؟ ابنك بيتكلم وراك شكله لسه صغير، هيبقى منظرهم ايه لما يكبروا، لما يبقى ابوهم بيعمل في امهم كده؟ يا عم هي مش نظيفه او عامله الحاجات ديت، عندها اهل، كلمهم او جيبهم، جيب والدتها تشوف، جيب باباها يشوف، جيب اخواتها تشوف، وهم يتصرفوا معاها. انما ان احنا بقينا نطلع نفضح بعض على النت بالمنظر ده ما ينفعش. استفدت ايه انت؟ والمشكله الاكبر بقى ان ممكن يكون ده ترند مثلا، او عايز يطلع ترند، او ياخد ريتش على كده. هو فعلا اخد ريتش على كده، بس مش بالمنظر ده. حرام عليكم، احنا بقينا بنسيء لبعض جامد. يعني لما تكون مراتك ام ولادك وتعمل معاها كده، لا يبقى حرام. ممكن تكون هي تعبانه، الله اعلم. احنا ساعات بيجيلنا اوقات بنبقوا تعبانين فيه وبيبقى شقتنا مبهدله، بس حرام. عندها اهل، كلمهم. ما تعملش اللي انت عملته ده. انتوا يرضيكوا يا جماعه؟ في واحده يرضيها يتعمل فيها اللي اتعمل ده؟ او واحد يرضى على مراته ان هي يتعمل كده، يعمل فيها كده؟ الصراحه لا. او في ولاده، انت كده بتعمل في ولادك مش فيها هي.